अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हमें मोहम्मद अतीकुर रहमान बिन वसीम पारा नंबर 17 का टेस्ट देंगे, तो चले इनसे टेस्ट लेते हैं। जी पढ़े बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वलइन मस्सतहुम नफ़हतुम मिन अज़ाबि रब्बिक। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة الأنبياء مكية ركون مرجع. بسم الله الرحمن الرحيم. ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك ليقولن يا ويلنا إنا كنا ظالمين. ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون. وهذا ذكر مبارك أنزلناه فأنتم له موقنون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. الرحمن الرحيم. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون. وإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري قريب توعدون إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تقولون. وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين. قال نبئكم بسم الله الرحمن الرحيم. الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. الرحمن الرحيم. الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير واذكروا اسم الله عليها سواء فإذا وجبت فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر ذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن التقوى منكم ذلك سخرها لكم على ما هداكم وبشر المحسنين. إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاهدوا في الله حق جهاده. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاهدوا في الله حق جهاده وجعل عليكم حرج ملة أبيكم إبراهيم وصفاكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم ونعم المولى ونعم النصير. صدق الله العظيم.